الدور قادم. المذيع ده اللي سمع انه بشار الغدار بشار الجزار ينسبونه الى الالوهيه لم يتمعر وجهه ولم يعترض، لكن على النقيض في مذيع آخر اتصلت به امرأة من سوريا الحرة لتفضح ما تفعله قوات بشار الغدار بالسوريين. فهنشوف مع بعض الفضيحة الإعلامية دي، نشوف مع بعض الفيديو. تفضلي يا أخت زبيدة، تفضلي. صباحكم صباح درع وجسر شعور. صباح فل، يا أهلا وسهلا. صباحكم صباح درع وجسر شعور مليء بالدماء التي تغور. أما زلتم تطبلون وتزمرون لذلك الفاسد، أفلا تسمعون؟ أنا عم أسمعك يا أخت زبيدة، يعني صوتك يصلني ضعيفا جدا في الحقيقة إلى السماعات. تفضلي. كاذبون. يعني أرجو أنه يفتحوا المحلي، الصوت المحلي، ما بعرف زملائنا. تفبركون، تعاندون، تكذبون. إلى متى يا إخوتي هكذا باقون؟ إلى متى يا إعلامنا ستبقى مذموم؟ إلى متى يا إعلامنا ستبقى مذموم؟ شفتوا المنافق ده بيقول المشكلة مشكلة صوت. طيب نبعت لك فن صوت من قناة الناس، احنا عندنا فايض الحمد لله. ما دام المشكلة مشكلة صوت يقول لك هنضطر ناخد فاصل. ده دماغك اللي فاصل. مش شوف كيف ظهرت عليه الربكة، كيف ظهر عليه الخزي. وسبحان الله هو بيقول الصوت مش واضح، بيت الشعر بيقول تفبركون تكذبون، كأنه على موعد مع ما كتبته الأخت الفاضلة. بتقول له صباحكم صباح درعة، يقول لها صباح الفل. فل على وجوه أهل درعة وليس على وجوه المنافقين. أهل درعة